ستوكك راهو مضبوط الليلة بالوحدة الوحدة. تعرف شكون اللي مازال ما خلصكش ومن وقتاش، وشحال من ليلة تقعدها تنقل في الفاكتورات في cahier ولا في Excel. إذا راك مسير بوتيك الحوايج، هذه الدقائق ليك. نوريك شاشة بشاشة كيفاش الموارد يتكفل بنهارك كامل، من الشراء حتى خلاص العمال وال stock والبيع والتحصيل بيناتهم. كل مرحلة مرقمة وتقدر تعاودها وحدك. المرحلة الأولى، نبداو بالصباح. تحل بوتيك ليغوناس وتشوف بضربة عين شحال بعت اليوم، وش باقي ما تخلصش، وش ناقص في stock. كل رقم تكليكي عليه، تبدا من المشكل توصل للشاشة اللي تحله لك. المرحلة الثانية، كل fournisseur عنده حسابه، وش طلبت منه، وش خلصت له، وش ما زال عليك. ما تحتاج تعيط له باش تعرف وين راك معاه. المرحلة الثالثة، دير commande لل fournisseur تاعك، Confection الأمل. كي توصل السلعة تفاليديها، والكميات يدخلوا لل stock وحدهم، ما تكتب والو مرتين. وسوم الشراء يخدم من بعد باش يحسب لك ال marge الحقيقي تاعك، ماشي بالتقدير. المرحلة الرابعة، هذا الكتالوج تاعك، قميجة رجالية قطن ب 3500 دينار والباقي كامل. كل منتوج فيه سوم الشراء، سوم البيع، ال marge، والحد اللي يعلمك كي يقرب يخلص، وترتبهم بالفئات، هنا رجال، باش تلقاهم ب clic واحد. المرحلة الخامسة، عندك fichier Excel من قبل، تدخلوا كيما هو بلا ما تعاودوا تكتبوا، وتخرجوا وقت ما تحب لل comptable ولا للبنكة. المعلومات تاعك تبقى ليك، حتى واحد ما يحبسها لك. المرحلة السادسة، زوج بوطونات يربحوا لك أيام: السكانار باش تدير الجرد بالتليفون، وإتيكيتات الكود تطبعهم وتلصقهم على الرفوف. تسكاني والكمية تتصحح وحدها، خلاص العد في ال cahier. المرحلة السابعة، إذا عندك حانوت و dépôt، كل واحد عنده stock تاعو، تعرف وش راه وين وتحول من واحد للآخر. شركة واحدة وبزاف بلايص وين تخزن. المرحلة الثامنة، الكاسة. تحل ال session تاعك برصيد البداية، تبيع وال ticket يخرج في 80 ملم و stock ينقص وحده. وكي تسكر، البرنامج يقارن وش حسبت في الكاسة بوش لازم يكون ويوري لك الفرق. خلاص الشك في آخر النهار. المرحلة التاسعة، لزبون موالف تدير له فاكتورة قانونية فيها ال NIF تاعك وال registre والترقيم القانوني، وحق الطابع يتحسب وحده بال barème الساري كي يخلص كاش، ما تحسب والو بيدك. المرحلة العاشرة، الزبون يحب السوم قبل ما يلتزم، تخرج له proforma ولا devis، وكي يقبل تحولوا الفاكتورة ب clic. le bon تاع التسليم هو اللي يخرج السلعة من stock، الفاكتورة ما تمسوش. المرحلة ال11، كل فاكتورة تبين لك وش تخلص وش باقي. زبون يخلص على ثلاث مرات، تسجل كل versement بطريقته وتاريخه، وتشوف بضربة عين شكون اللي ما زال عليه الدين. المرحلة 12، journal البيع هو بالضبط وش يطلبوا منك ال comptable كل شهر، راه واجد بالتاريخ اللي تحب وتقدر تخرجه، ما تبقاش تقضي لياليك تنقل في الفاكتورات في طابلو. المرحلة 13، الكاسة تاع الحانوت وال compte bancaire في بلاصة واحدة، كل دخلة، كل خرجة، كل versement في البانكا تعرف وش عندك بلا ما تستنى آخر الشهر ولا مجية comptable. المرحلة 14، كل client محتمل عنده المرحلة تاعو، عيطنا له، مدينا له عرض، راهو يتفاوض، والقيمة تاعو. تشوف كلش قدامك بضربة عين وتعرف لشكون تعيط اليوم. المرحلة ال15 والمهم، التذكيرات. تكتب نعاود نعيط له نهار 12، وكي يجي نهار تلقاها مكتوبة قدامك ومتأخرة إذا فاتت. ما تضيعش صفقة على خاطر واحد نسى يعيط. المرحلة 16، كل خدام عنده ال fiche تاعو، ال bourse، ال contrat، الشهرية، وقتاش خدم، وشحال عنده من طفل للتخفيض تاع الضريبة. كلش يدخل مرة واحدة برك. المرحلة ال17، كونترات الخدمة، الشهادات، وثائق la CNAS. النماذج راهم واجدين قانونيين بالعربية والفرنسية. تعمر، تولد، تطبع، خلاص ال fichier Word الضايع في ال flash disque. المرحلة ال18 والخلاص، دخل ال brut وال primات، الإيراجي و la CNAS والصافي يتحسبوا وحدهم بالباريمات الساريين. ال fiche de paie يخرج قانوني، والباريمات يتبدلوا مع قانون المالية بلا ما تدير والو. المرحلة 19، الكونجيات تتطلب، تتقبل، والرصيد ينقص وحده. كل واحد يشوف الرصيد تاعو وانت تشوف شكون غايب السيمانة الجاية. لا cahier، لا نقاش على الأيام اللي بقاو. المرحلة ال20، كل client عنده ال fiche تاعو، الاسم، المدينة، التليفون وال NIF للفاكتورة. تشوف كل وش شرا منك وكل وش راهو عليه، وتخرج القائمة كاملة كي تحتاجها. المرحلة 21، ال devis يتبع الحالة تاعو: مسودة، مبعوث، مقبول. تعرف أي واحد راقد وأي واحد يستاهل المتابعة، وكي يتقبل يولي فاكتورة بلا ما تعاود تكتب سطر. المرحلة 22، التحاليل يجاوبوك على الأسئلة المهمين: شكون خير client عندي؟ أي منتوج راهو يتباع بالصح؟ وكيفاش راهو يتطور ال chiffre تاعي من شهر لشهر؟ هادو أرقامك الحقيقيين، ماشي تخمين. المرحلة 23، وانت تختار واش تشوف. تاجر ما يحتاج atelier، تعلم غير على الموديلات اللي يخدموك والقائمة تتبسط. البرنامج يتكيف مع الخدمة تاعك، ماشي العكس. المرحلة 24، الاسم التجاري تاعك، ال NIF، ال registre وال logo، تدخلهم مرة واحدة ويبانوا على كل فاكتورة، كل fiche de paie وكل وثيقة، وعمرك ما تعاود تكتبهم. ثلاث أسئلة يعاودوهم لي ديما: يخدم بالعربية؟ إيه، الواجهة كاملة. يلزم الانترنت؟ لا، كاينة نسخة تتثبت عندك وتخدم بلا connexion، والمعلومات تاعك يبقاو في الجزائر. وفي التليفون؟ إيه، كيف كيف. هكذا شفتوا شي يدير الموارد البوتيك الحوايج. ابعت لنا في واتساب، ال numéro راهو قدامك في الشاشة، نديروا لك الشركة تاعك بالمنتوجات تاعك، بالاسوام تاعك وبال clients تاعك، ومن بعد نوريوها لك معمرة، نص ساعة برك وما تخلص والو باش تشوف.